السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم محبين الصياد أمير الشمري؟ اليوم والله ما أدري، اليوم جمعة، هي. جمعة، يمكن 18 17 في الشهر. راح نطلع إن شاء الله للصيد. هنا أنا وياي هادي أبو محمد، وهنا الصياد مصطفى. قيصر. قيصر، قيصر، قيصر. هسه راح نشرب شاي، بدنا نبرد السيارة وراح نروح للمكان اللي بيه كلي كلي يا عزيزتي لا تنقري بل ابلعي، وإن شاء الله خير، والخير ما اختار الله. هسه قلنا لكم ساعة ب2، وهنا عندنا الصياد الصغير جعفر. يلا جعفر، شوية استعجل، يلا. وهنا ابو مصطفى احمد المعلم. ابو قيصر. ابو قيصر، طبعا انا مكلب على ابو مصطفى، ابو قيصر. وان شاء الله رايحين متوكلين نروح على الترن ترن، مو ابو محمد؟ على الترن ترن. ان شاء الله. عندنا بالجزيرة قاعد نمشي، وهسه صارت تقريبا ب3 العصر. صار لنا من 9 ل3 نمشي، هسه يلا راح نوصل. هنا هذا ابو محمد. والنعم. وهنا احمد، وهذا جعفر جعفوري. هذا صياد راح نخرجه. ان شاء الله، ان شاء الله. انت بالتهلكه. ولك عمو راح يورطك والله. العالم تطلع وين نطلع. بس احنا السماء والطارق، نص الجزيرة. السماء والطارق. هذا الشوي ثم هذا الشوي، هذا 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 الشحم، وباقي شوية من التكة تخلص. ها، شوفوا. هسه اجى الغدا، صمونتين والتكة شوي ومكانكم خالي. هسه خلي اعوف السمك. يلا كل يا امير، قاعد اكل، قاعد اكل، اكل اكل. الحمد لله والشكر، يا الله، بسم الله. طبعا الجو يصمت صمت، لا اقول لكم ولا تقولوا لي على الحر يا يابا. صحيح اكو هوا، بس الرطوبة اشرد، متنا، صرنا مي، لا يفيد هاي البنكة مالتي ولا اي شيء. الحر مو طبيعي، بس شو نسوي؟ هذا الولع مال الصيد، اذا ما نطلع للصيد عبالك ناقص شيء عندنا من الحياة، فمضطرين نطلع للصيد. عشقي هو الصيد. طبعا هذا البزل مليان سمك، بس يا اخي هذا المليس والسمك الناعم والرق، خاصة هذا الشنق بلط اللي هو البلطي، ناس تصيح له شانق، انا سميته شنق بلط. سويت له عجينة ام الفلفل الحار، يعني البشر اذا ياكلها ينصمت صمت، بعض اذب بابا ولا ينطي مجال، ابد ما ينطي مجال، حتى لو تذب شو اسمه والعاقل يفتهم. يا اخي شو الذبله ياكل مرضنا، والصيدة تنقهر عليه، لازم ترجعها. هذني الصغار ترجع، تقول الذبه برا، تقول هاي نفس شلون تقتلها؟ باش يسوي بالعجينة؟ لا يفيد يا عجينة مفور، لا عجينة ام القطن، لا عجينة لينة، دمرني، ما يخلي مجال حتى السمكة تيجي تشوف الطعم وياكل. واكو ناس يعني من الصياد هم يقولوا لي شلون نخلص من عمي؟ شو تخلص منه؟ هو بلاء وجع علينا، ما يفيد وياك كل اي چارة، ما يفيد. يعني ما خليت شيء ما دبيت حتى اخلص من عنده، مرضني هو الشنق بول والرق وهذا السمك المليس، والله ما يخالف، بس هذا الشنق بولت مصيبة عمي. خل تجي رقة ما يخالف، بس هذا ما يطي مجلها. خلصت العجينة، لا تفيد مفورة. خو هذا اني انا خالهن مفورات، مفورها يعني ودر عبالك منشار، صاعد ماكل نازل ماكل، ولا يعطي مجال. يعطي مجال شوي، خلينا نشوف السمكة هاي ابو عيون السود. المرة ابو الزمير علي خلص من الشنق بولت. ومن الرق يجينا ابو الزمير. يلا وين نروح؟ وين نولي؟ وين نروح؟ وين نولي؟ العظيم كريم. يلا شلون اطلعها؟ بدي اشرب شاي، بدي اشرب شاي وهاي داست. ايه اذا متروس ما يقدر، بس من ينزل ونظيف لا. عرض عرض هالكبر قمزت قدامي. طبعا بس اذني انا صدتهن. خل نشوف جعفر، وين صيدك جعفر؟ طلع صيد جعفر، طلع صيد جعفر. هذا جعفر الصياد. فقصة جديدة مال صيد هذا. اي وهذا صيد اخوي هادي ابو محمد. الحمد لله على كل حال. هذا صيدنا شفيات 2.5 كيلو، والحمد لله والشكر. ها جعفوري، ايش رايك بالصيد؟ زين. ولك مشتهي تعبان نايم ورجليك تك فوق تك.